بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ أولى بكالوريا آداب خيار فرنسي والخيار العربي. في هذا الفيديو الجديد إن شاء الله اللي غادي نحاولوا باش نخصصوا لا كوريكسيون دو دوفوار سور في 1. أنا نحاولوا باش نخصصوا إن شاء الله هذا الفيديو لتصحيح إحدى نماذج الفروض المحروسة. فهذا الفرض يشتمل على درسين أساسيين. الدرس الأول لا بروبورسيوناليتي التناسبية، ثم كذلك يشتمل على مبادئ في المنطق لا نوسيون دو لوجيك. إذا نمر مباشرة لتصحيح الشق الأول. هنا أعطيكم لي بروبوزيسيون، والمطلوب منكم تعطيو لا نيغاسيون دو شاك بروبوزيسيون، وتعطيو كذلك لا فالور دو فيريتي دو شاك بروبوزيسيون. إذا نبدأ إن شاء الله التصحيح بعد الفاصل. على بركة الله. إذا نمر للتصحيح. فوالا. إذا بالنسبة لا بروبوزيسيون بي، إذا بي 3 بلس 5 إيكال 8. إذا لا نيغاسيون ديالها إذا هو مباشرة 3 بلس 5 ديفيرون دو 8. إذا هنا النفي هذه العبارة هو 3 زائد 5 كتخالف 8. لا فالور دو فيريتي هنا كنقصدو بها إلا كانت لا بروبوزيسيون فغي كنرمزو لا فالور دو فيريتي ديالها بواحد، يعني قيمة حقيقة العبارة، ولا كانت خاطئة كنرمزو ليها بصفر. إذا تلاحظوا معايا بأن هاد العبارة بي 3 زائد 5 كتساوي 8، إذا عبارة صحيحة. إذا لا فالور دو فيريتي ديالها غتكون مباشرة 1. بالنسبة للعبارة كي، إذا الجذر مربع 3 ينتمي إلى زد. هنا يقول بأن جذر مربع 3 عدد صحيح نسبي. إذا نفي هذه العبارة نيغاسيون ديال هاد لا بروبوزيسيون مباشرة هنايا كتلاحظوا بأن عندكم أبارتيان، دونك غنديرو نابارتيان با، يعني غنديرو لا ينتمي إلى زد. إذا كيو باغ جذر مربع 3 لا ينتمي إلى زد. داكوغ. إذا ضروري نديرو هاد كيو باغ بحال هاد بي، هادي حتى هي بي باغ. داكوغ. بي فتحة كيو فتحة، عاد كنديرو هنا لا نيغاسيون. إذا جذر مربع 3 مادام أن جذر مربع 3 ينتمي إلى زد عبارة خاطئة، لأن يعني جذر مربع 3 ليس بعدد صحيح نسبي. إذا لا فالور دي فيغيتي ديالها تكون مباشرة هي صفر. إذا نمر للعبارة إغ. إذا العبارة إغ 0.5 ينتمي إلى دي. إي شتيها إي موان 1 أو كاري إيكال 1. دونك 0.5 أبارتيان تا دي إي موان 1 أو كاري إيكال 1. دونك هنايا عندكم عطف عبارتين. إذا نتوما كتعرفوا بأن لا نيغاسيون ديال لا كونجونكسيون هو لا ديجونكسيون. إذا هادي غتولي أو. داكوغ. دونك لا نيغاسيون مباشرة هو إغباغ. دونك 0.5 نابارتيان تا دي. داكوغ. دي هي مجموعة الأعداد العشرية، دونك سي لونسومبل دي نومبر ديسيمو. إذا غنديرو هنا لا ينتمي. إي تا هي غنشونجيوها تولي أو، يعني اللي هي أو موان 1 أو كاري شتيها ديفيرون. مادام تكون هنا تساوي غتولي ديفيرون 1. وسبق لي شرحت يعني لا نيغاسيون ديال هاد لي سامبول الماتيماتيك ديال هاد الرموز الرياضيه. بالنسبه لا فالور دو فيريتي ديال هاد لا بروبوزيسيون، اذا بما ان يعني لا كونجونكسيون دو بروبوزيسيون كتخضع لواحد القانون منطقي اللي هو يعني كتكون صحيحه في حاله واحده اذا كانت العبارتين صحيحتين معا. كتلاحظوا بان 0.5 عدد عشري ينتمي الى دي، اذا صحيحه. والعباره الاخرى ناقص 61 كتساوي 1 عباره صحيحه. مادام ان العبارتين صحيحتين اذا لا فالور دو فيغيتي غتكون هي 1. اذا نمر للعباره اس. اذا نفيها لا نيغاسيون هو اصباغ. داكوغ. اذا هنا عندكم كل كو سوا اكس ابارتيان ا ار غتولي il existe x appartient à r. il existe au moins x appartient à r. x plus 1 مادام عندكم هنا اكبر قطعا كتولي هنا inférieur ou égal à 0. داكوغ. بون. دونك لا فالور دو فيغيتي ديالها اي 0 كار. هنا كتلاحظوا معايا بان علاش هذه لا فالور دو فيغيتي ديالها 0، لان العباره اس عباره خاطئه. لان قال لكم هنا كيف ما بغى يكون عدد حقيقي اكس الا ضفتي ليه واحد ديما تيكون كبر قطعه من 0. هنايا لاحظوا معايا مثلا الا خدينا مثلا اكس مثلا كتساوي مثلا ناقص 5. اذا الا عوضنا اكس بناقص 5
غتولي ناقص 5 زائد 1، إذا تعطي ناقص 4. مادام أن ناقص 4 يعني أصغر قطعة من صفر، إذا فهذه العبارة خاطئة، لأنه هو قال لك كلكو سوا كيف ما بغا يكون العدد، يعني أي عدد إكس لا ضفتي ليه 1 راه ديما تيكون أكبر قطعة من صفر، وهذه العبارة خاطئة. إذا نمر لعبارة تي. إذا تي لا نيغاسيون، إذا تي باخ، إذا عندكم هنا il existe au moins n appartient à n، إذا تصبح quel que soit n appartient à n، وهنا عندكم racine carrée de n appartient à n، donc غتولي هنا racine carrée de n n'appartient à n. فوالا. بون بالنسبة لا فالور دو فيغيتي ديالها اي 1، دونك العبارة صحيحة. لك هنا يوجد على الأقل واحد العدد طبيعي للجدر المربع ديالو، يعني غيولي طبيعي. إذا مثلا ناخذ كمثال على ذلك، إذا مثلا صفر، مثلا خدينا صفر، إذا الجدر المربع صفر كتنتمي ل n، إذا عبارة صحيحة. يكفي أن يتواجد غير واحد العدد، حيت قال لك il existe au moins، يوجد على الأقل عدد طبيعي، يعني إلا تواجد غير واحد العدد طبيعي كيحقق العبارة، دونك فغتكون صحيحة.